ما هو ما منزل هذا المهاجم، خلي هاي الواعي مشتريها، ما ادري شو الواعي بيش. على اساس انا بالنص ساعة نباوع للعبه، نشوفك وياه ما موجود. انت ليش ما داخل؟ هسه جينا لك، طلعت العيوب كلها مال المدرب. والله ما ادري، راح. هسه انت يعني بعد ما ترد وياهم لا. شنو؟ ما العب وياهم صدق. لازم العب وياك فريق عليه سمعه، المدرب كله ما تحترمه هنا بالشارع، العالم كله ما تحترمه، لا الواعي بيحترمونه لا شيء. هذا الشخصية مال المدرب شرفه. قوم قوم. والله. قوم عبود، يلا، احنا علينا بعد، قلنا لك وانت بكيف. حجي، بعد ما العب طوبه، ذاك كلها هي صارت طوبه. إيه. نبطل احسن لنا. قوم. يلا في امان الله. ما رخصنا. لعب هسه هذا تخليني اكفر هسه بكلها. جايبهم. شرفك لعب هذا مقتنع بيه انت؟ ايش رايك حبيبي؟ مقتنع بيه هاي؟ شو انت لك علاقة؟ مدرب؟ هذي ما تصير مدرب والله. شو لك علاقة حبيبي؟ فريقي وبكيفي. شوف كيفك، درب عدل. ها ارتاحيت، هذا جاك جول. يلا. هذا جاك جول عليك، يلا. هسه شوف. هاي من.